زي جزء من السعادة في الغربة. عشان خاطر الجنيه بقى ممرمط نفسه وعامل خد مداس للكفيل. عبد للجنيه يعني، مش عبد لله. جزء من السعادة. بعض السعادة في الغربة لما الكفيل يطلب منك مراتك ولا يطلب منك بنتك ما تبقاش تديها له عشان الجنيه. ده انت غشيمة يا بنت هشيمة، جاية تعيبي في أهل الجيمة، دايرة تلف شمال ويمين، عايزة الشهرة على حساب مين؟ ليه مش عارفة كده أسيادك، طالعة بجهل ونية لئيمة؟ ليه التافه ابن الخفة يشتم أهل الزوج والعفة؟ أهل صعيد الطبع الحامي، ده احنا الطفلة حدانا زعيمة، ده صعيدي بأصول يتعاجب، امتى العين تعلى على الحاجب؟ فالناقص يشتم في برامجه، واللي ما فاهم يوم في الواجب، بيقول نكتة علينا في سيمة. ده انت غشيمة يا بنت هشيمة، جاية تعيبي في أهل الجيمة، كل يومين أو كان التالت نلقى سفيه بلسانه الفالت، يستهزأ يسخر بصعيدنا، ليه قلوب بالغل دي شالت، بتقول كلمة حقد زميمة، أهل صعيد وإحنا بنتفاخر، أصل تاريخ الأنسب فاخر، شهم كريم بيغير على شرفه، في كل مجال بالأمجد ساخر، عجبها بطولات وعزيمة، أيوة صعيد وشهم بجد، عمره ما كان مكسور من حد، عمره ما حد يمس كرامته مهما زمان أو موقف شد، والأخلاق والسمعة كريمة. ده انت غشيمة يا بنت هشيمة، جاية تعيبي في أهل الجيمة، فضل وعشرة وأهل وصال، في الأخلاق يقبلش فصال، لو قال كلمة بيطلع راجل متربي على أحلى خصال، والسيرة والسمعة عظيمة، كل اللي عايز يبقى ترند يشتم أهل صعيد أسياده، ليه ماشيين بخلاف بالعند؟ مش هتجيبلك شهرة شتيمة، بنت صعيد عزة وهيبة، بتصن عرض وتخشى العيبة، ازاي بس تعيبي في ستك، جاتك دهية وألف خيبة، ليه ربيتك دي عديمة؟ ده انت غشيمة يا بنت هشيمة، جاية تعيبي في أهل الجيمة.